السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا لسه خالص الماتش الكارثي اللي كان الواحد متوقع. وبصوا على الفيديوهات اللي قبل كده، اللي انا متوقع ان مش متفائل خير على مستوى الاهلي، ولا المدرب الموجود دوت، ولا الاجواء اللي موجودة في النادي الاهلي. اتغلب مع الرافة من بيراميدز 2-0. وبيراميدز يعني كان زي ما يكون في تقسيمة. الاهلي بجلالة قدره وبكم النجوم اللي فيه، حتى كان من غير النجوم اللي فيه مفيش شراسة هجومية، مفيش شراسة دفاعية، مفيش خط وسط، مفيش اي حاجه، مفيش روح، مفيش حميه. قول زي ما انت عايز تقول، قول بجد. انا حاسس ان النهارده دي كانت اشباح فعلا. مش كده الجمهور قال لك خلي العب كوره يا عم، خلي عندك دم. ولاعيبه عاله، عايزين رجاله، كل حق ليهم. جمهور الاهلي ليه كل الحق، عشان مجلس اداره عنيد، مجلس اداره خلاص يعني. جاله زي الايجو كده، فابتدى يتعالى، فما بيسمعش للناس. والناس اللي بتطبل، والكابتن احمد شوبير واللهو الخفي، ويقول لك اوضه اللبس. لا، انت عندك مشاكل بالجمله، عندك مشاكل في اداء اللاعبين، عندك مدرب رايح في 60 داهيه، مدرب كان بيتقال عليه سباك. ومين اورلاندو دي اللي انتوا رايحين تجيبوا منها مدرب زي كده؟ وقلنا ان انتوا مسترخصين ان انتوا تجيبوا مدرب عديم الهوية زي دوت. وتقول لي بعد سنتين كان في اورلاندو قالوا عليه البروفيسير. مستني جمهور الاهلي يستنى على واحد زي دوت سنتين؟ مين اورلاندو اللي قارنوه بالاهلي؟ فالاهلي بيدفع ثمن الاخطاء الاداريه والعند والكبر من مجلس الاداره، اللي بصراحه اللي هو خرج على المسار تماما. زي بالظبط كده ما الدنيا كلها كانت بتقول لك قبل كولر، قبل نهائي افريقيا، قبل نهائي افريقيا مع سان داونز، مشي الراجل دوت ومسك عماد النحاس. اصريت وخليته يكمل، وكان هو سبب اساسي ان احنا نطلع من البطوله على ارضنا في استاد القاهره. اول مره النادي الاهلي يلعب كان في تاريخه 60 دقيقه بيلعب مدافع. نفس المأساة، نفس القصه. النهارده شايفين اشباح، لعيبه واقعه بدنيا، كميه اصابات غير عاديه، اشرف داري واقع. الإدارة نفسها عندها أخطاء كارثية لما تحشي الفريق نجوم، فتعمل نوع من الغيرة. اللي بيقول لك أوضة اللبس ما فيهاش حاجة، أقول له أنت راجل كذاب وأنتوا عالم كذابة. إن أنتوا تقولوا أوضة اللبس خربانة، بدءا من الشناوي والأنانية بتاعته والخلطات الكارثية، وإن هو عايز بالعافية ألعب يا إما أعمل مشكلة وأعمل أزمة. مرورا بقى بأشرف بن شرقي وقمصة الوش، ومرورا بتريزيجيه اللي مصر ان هو صاحب الكوره وعايز يعمل كل حاجه، ما بيعملش اي حاجه. ضايع وعالة بما تحمله كلمه عالة. اتاثر بالكلام دوت بالرمضان في السكه، كان ولا اسوأ النهارده، ملوش وجود وغلطاته كارثيه. اتاثر زيزو بقى مضطرب، زيزو بقى عايز مصر يجري بالكوره. لا انتوا عارفين تلعبوا ولا عارفين تواصوا، ولا في شراسه هجوميه ولا في شراسه دفاعيه. ماركوس زي الزفت، عمالين تحشوا. لما جبته هي مش بالاسماء وقلنا الكلام دوت، وشوفوا الفيديو اللي قبل كده، مش بالاسماء الرنانه. لما تحشوا الاطراف وسط الملعب، وتنسى قدام تجيب محمد شريف اللي هو كان دون المستوى، اللي هو كان بيلعب في السعوديه واستغنوا عنه، ما كملش رحله التجربه بتاعته الاحترافيه، وكان ماشي ضايع. ها، وتيجي في الدفاع تحشي كل اللعيبه ديت في النص، وتيجي في الدفاع عندك كارثي، فضيحه بما تحمله كلمه فضيحه. بحارس المرمى كان الاول تجيبوا حارس مرمى تاني، كان الاول ان انتوا تخلصوا من واحد زي الشناوي. النهارده كان الشناوي ممكن يخش فيه 4 تجوان بيدي اللعيبه وهي مضغوطه. الشناوي هي نفس الغلطات، وشوبير اتهز بسبب الضغوط النفسيه اللي عليه. انتوا خرجتوا الفرقه، انتوا فصصتوا الفرقه، انتوا خليتوا الفرقه في حته تانيه. بجد ده مش الاهلي. وبعدين كل السياسه بقت غلط، اللعيبه بقى عندها جشع، بقى عندها نهم، كله عايز يتراضى. انا شايف واحد جنبي السنه بتاعته ب 100 مليون، انا عايز كمان 100 مليون، عايز 50 مليون، 70 مليون. ما ينفعش بقى ده باخد 20 مليون ولعيب جنبي على طول وبياخد 100، وواحد تاني بياخد برضه 100، وانا باخد 20 و15. اللعيبه ما بقتش حابه بعضها، اللعيبه ما بقتش بعضها. خسرتوا شحات، خسرتوا قفشه، خسرتوا نص الفرقه. بصوا كده انتوا عملتوا ايه؟ انتوا عملتوا شغل كارثي، اداريا كارثي، وكملتوها بان انتوا استرخصتوا وجبتوا مدرب فضيحه، مدرب افقد الاهلي هويته، مدرب وقع اللعيبه بدنيا، في اجهاد جامد جدا على اللعيبه وهم ما بيلعبوش. لعيبه جايه من راحه سلبيه 10 ايام بتجرجر رجليها في الملعب، اصابات عضليه، 4 لعيبه اصابات عضليه. النهارده شاف داري ما استحملش يا عيني وجات له اصابه عضليه. انا بصراحه حزين، يعني يوم حزين في تاريخ الاهلي. الاهلي عمره ما كان كده في تاريخ الاهلي. انا هجيب مدرب يلعب 7 مطوشه نتغلب
في ماتشين ونكسب ماتش ونتعادل في 4 ماتشات بكم من النجوم اللي موجود؟ ده عار عليكم. استقيموا يرحمكم الله. اما ان تعتدلوا واما ان تعتزلوا. ادوا فرصه لغيركم، ما انتوا مش معاكم مفاتيح الحياه. وسيبوكم الطقم البلدي اللي بيتقال الكابتن الخطيب اكشر عن انيابه وقعد مع اللعيبه وقعد مع الاداريين وزام وصال وجال على المدرب وعلى اللعيبه. الكلام ده ما بياكلش عيش، ده شغل بلدي، وانا قلت الكلام ده قبل كده. قعد قبل كده مع كولر 100 مره. كان بيعمل ايه؟ ما الفرقه كانت رايحه في 60 داهيه ومع غيره ما جابش بطوله. يعني الكلام كان كل الناس عملت كده. فتوقفوا عن هذه النغمه، وتوقفوا ان انتوا تسوقوا لنا الكلام مش موجود على ارض الواقع، وتوقفوا ان اللعيبه دي تبقى نجوم سينما. بطلوا الاعلانات، بطلوا الزفت. احنا جايبين لعيبه تشتغل موديل ولا لعيبه تلعب كوره؟ لعيبه بتديها 100 مليون عشان يتخانقوا، ولما يجي لهم الاخ امام عاشور سواء زيزو ولا تريزيجيه ولا بن شرقي ولا بن رمضان ولا عاشور ولا الاخ مروان عطيه، انتوا جايبينهم يعملوا اعلانات ولا يلعبوا كوره؟ ما هو كده كتير. ولقطه هنا ولقطه هنا ومش عارف ايه، بقوا سوبر ستار. الاهلي بيدفع كلام زي كده على ارض الملعب اشباح. اي نادي اي فريق في الدوري دلوقتي افضل من الاهلي، اداء جماعي وفردي افضل من الاهلي. واللي نزل لي بنيو لوك، الاهلي بقى فيه انحلال فوقه، الاهلي بيضيع. ولو كده اعتزلوا، مش عيب ان انتوا تمشوا، كفايه. ولو حد هيقول لي الخطيب عمل، مع احترامي الكابتن الخطيب واي حد، انتوا ما عملتوش من جيبكم، انتوا عملتوا عشان الاهلي مؤسسه كبيره، عشان جماهيره اللي محروق دمها، جماهيره اللي متدمره نفسيا، جماهيره اللي مخلياكم في السماء، جماهيره اللي مخليه اللعيبه بتاعتكم دي ليها ثمن وسعر، وهم ما كانوش يسوا 3 تعريفه. ما يسووش 3 تعريفه. لو بيلعبوا في اي نادي تاني وفي لعيبه احسن منهم في انديه تانيه، في الزمالك وبيراميدز وفي انديه كتير، ما بيتعمل لهمش اللي بيتعمل للعيبه الاهلي، وفي الاخر نزل لي بالشوكه والسكينه. الاهلي بينهار، الاهلي بينهار. المدرب ده لازم يغور في ده يمشي. وانتوا لو الدنيا ما ظبطتش معاكم استقيلوا، لان الجمهور فعلا فاكرين الفيديو اللي قلت فيه الجمهور مش هيرحمكم، وفعلا الجمهور مش هيرحمكم، وانتوا تستحقوا هذا، لان انتوا عندكم عنده كبر غير عادي. التطبيل بتاع كابتن احمد شوبير في القناه مش هو ده اللي هيخلي الاهلي في حته ثانيه. اوضه اللبس رايحه في 60 نصيبه، رايحه في 60 داهيه منكم. لعيبه مغروره ولاعيبه انانيه ولاعيبه لو ما لعبتش بتعمل مشاكل موجودين جديد وقديم. انتوا عملتوا حاله زي الزفت جوه النادي. الاهلي في ضياع وهيفضل كده لو ما صلحتش الامور، واستغنيتوا عن كل الصخور الجارحه، وعملتوا ضبط لغرفه الملابس. اللي عايز يلعب يلعب، واللي مش عايز يلعب يتكل على الله يجيب عقده ويمشي. واللي عايز يجدد، اللي عايزين تجددوه، مفيش حاجه اسمها وجع الدماغ. جينا نجدد عايزين نجدد لامام وعايزين نجدد لمروان وفاضل له 2 سنين. احنا خدنا ايه من الكلام دوت؟ من امتى الاهلي فيه كده؟ بقى صداع غير عادي والناس بتتكلم ومش اشاعات ومش كذب. الاهلي فعلا فيه مشاكل، واوضه اللبس رايحه في داهيه، وده بسبب الاداره وبسبب الكذب وبسبب مدرب فاشل.